يا سواسي انت هتمشي مصر بتقعد كام يوم في المركب؟ انا جاي سنة 2010 من مصر، قعدت 7 ايام في مركب كبيرة 16 متر، واخويا التاني الاصغر خالص قعد 24 يوم، كانوا متخزن في قلب المية وكنا مفكرينه مات. انما اخويا اللي هو الوسطاني اللي جاي بقاله 3 سنين ركب لانش صغير زي ده اهو، قعد يومين اتنين في قلب المية من ليبيا لايطاليا. شاف ده اللي شاف الموت. فبلاش يا صاحبي، وعاد الله مهما اقول لك مش هتحس لما تبقى جوه.